كده كان البسكوت بتاعنا بسكوت حلو جدا، بسكوت النشادر بطريقة سهلة وبسيطة وحلو جدا بالشكل ده كده. عملنا منه علبة حلوة جدا وزي ما بنشتريها من بره، واحلى كمان مكلفتناش اي حاجة. ولو سقسقنا كده في اللبن او الشاي بلبن ولا هيبتدي ان هو ينهار ويتهري معايا، لا بيفضل محتفظ بقوامه، فبيكون طعمه حلو جدا. وهنعمل مع بعض النهاردة البسكوت النشادر بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وهنتكلم في تفاصيل كتير عشان تكون معانا العجينة متماسكة ويكون حلو جدا بالشكل ده. احنا فعلا اتأخرنا عن الفيديو، ولكن لما اخواتي طلبوه فقلت ان انا اعمله معاكم، وبما ان انا هعمله فقلت حبيت ان انا اصوره معاكم. ويلا نشوف هنعمل البسكوت الحلو ده ازاي مع بعض. صلى على الرسول ونحط اول لايك حاجه للفيديو. ده المقادير اللي احنا هنشتغل بيها. عندي هنا 4 كوبايات من الدقيق منخول كويس جدا، وعندي هنا كوبايه من السكر البودر منخول كويس جدا وبيكون معانا بودر جدا. تمام. وعندي هنا 2 باكت من الفانيليا وبودر، وعندي هنا النشادر بتتباع في عندي العطار، وعندي 2 حبة من البيض، وكوباية من اللبن، وعندي هنا 250 جرام من السمنة، اي نوع سمنة، بس اهم حاجة تكون نوعها كويس جدا عشان بتفرق جدا في طعم البسكوت والنتيجة النهائية. تمام. بتكون باردة، يعني بنبدأ ان هي ندخلها التلاجة كده لحد ما تتماسك. تمام. وده كده المقادير اللي احنا هنشتغل بيها البسكوت، وهكتب لكم كل المقادير ان شاء الله في صندوق الوصف بالكوبايات وبالجرامات. ويلا نبتدي في اول خطوة في البسكوت. اول حاجة عندي هنا بولة هنزل فيها بالسمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بركة زيدي من قبل ما احط ايدي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. هناخد بقى كل المكونات دي كده، نبدأ ان احنا نفكك السمنة شوية كده بالمضرب كده. نبدأ ان احنا نضغط عليها بس كده ان هي ايه تفك شوية كده. نضغط عليه بس تفك من البرودة او من عشان ما هي باردة كده. نبدأ ان احنا نفك شوية. بقت معانا كده، فرفتناها بس شوية كده. وبعد كده هنزل عندي هنا بكوباية من السكر البودر. بسم الله الرحمن الرحيم. وهفضل اقلب بس كده، اخلطهم في الاول كده مع بعض عشان السكر ما يبدأش ان هو ينتشر في المكان ويبتدي ان هو، علشان السمنة باردة هبتدي ان انا اخلطهم كده بالاسباتيولا واضغط عليهم كده لحد ما ادخلهم كويس جدا مع بعض، والقوام يبدأ ينعم بس كده عشان يبتدي لما نيجي نضربه بالمضرب يتضرب بكل سهولة. هنعمه بس كده بالاسباتيولا، ومع التقليب بتبدأ ان السمنة تبدأ ان هي تسخن كده، وتبتدي تبدأ ان هي تكون معانا طرية. بعد كده عملتها كده لحد ما بقت معانا طرية كده. بعد كده بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ ان احنا نخفقها كده مع بعض. بعد كده هنفضل ان احنا نخفق كويس جدا السمنة مع السكر بالمضرب الكهربائي. ولو مش متوافر هنبدأ ان احنا نغسل ايدينا كويس جدا، ونبدأ ان احنا نعملهم بايدينا كده، نربهم كويس لحد لما لون السمنة الاصفر يبدأ ان هو يكون معانا لونه فاتح جدا وهش وكريمي، وقوامه كده خفيف وهش جدا. نعرف ان ده كده القوام المظبوط. اهم حاجة ان ده اهم حاجة في البسكوت ان احنا بنضربه ضرب كويس لحد لما قوامه يبدأ ان هو يكون معانا فاتح وناعم وكريمي. بعد كده بنبدأ ان احنا نضربه لحد ما قوامه بيكون هش كده ولونه فاتح وزي الكريمة بالظبط بالشكل ده. بعد كده هنزل عندي هنا ب2 حبة من البيض و2 باكت من الفانيليا علشان تدي طعم وريحة حلوة للبسكوت وعشان زفارة البيض. بعد كده هنرجع تاني نضرب الخليط ده كده بالمضرب لحد لما نبدأ ان احنا
لحد لما البيض معانا يبتدي ان هو يختفي ويبدأ ان هو يتجانس مع السمنة والسكر ويكون كل خليط متجانس مع بعضه، وبالتالي هيبدأ القوام يبدأ ان هو يفتح اكتر، كمان هيكون فudgy وهش اكتر. وبيكون معانا القوام بيكون اخف كمان، وبيكون خفيف جدا، وبتكون كريمة هشة معانا. بعد كده عندي هنا كوباية من اللبن بندفيها على النار، وبنزل فيها بنص معلقة صغيرة من البيكنج باودر ونص معلقة صغيرة من النشادر، وما نزودش النشادر والبيكنج باودر علشان البسكوت معانا ما يبدأش ان هو في التسوية يبدأ ان هو ينفخ اكتر، وكمان النقشة تبتدي تروح من على البسكوت. فنص معلقة ونص معلقة كافي جدا للكمية اللي معانا. بعد كده بنزل عندي هنا باللبن واحنا بنقلب اللبن بيبتدي ان اللبن مع النشادر والبيكنج باودر يبدأ ان هو يتفاعل، يبدأ ان هو القوام معايا يتقل، ويبدأ ان هو كده يكون تقيل، بيكون معانا بيعمل زي الرغاوة كده وفوم. نعرف كده ان النشادر معانا نشطة. بعد كده بننزل بيها على الخليط اللي احنا عملناه بالسمنة والسكر والبيض، ونبدأ ان احنا نخفقهم كده مع بعض لحد لما كله يبدأ يكون خليط كله متجانس. بعد كده عندي هنا 4 كوبايات من الدقيق، بنبدأ ان احنا ننزل بيه حبة حبة لحد لما تبدأ العجينة تتجمع معانا، وبالسباتيولا نفضل نقلب كده لحد لما العجينة تتجانس مع بعض. بعد كده هنوقف ونبدأ ان احنا بايدينا نبتدي نجمع العجينة. لو حسينا ان العجينة معانا في ايدينا طرية قوي وبتلزق، نفضل ننزل بالدقيق معلقة في معلقة لحد لما نوصل للقوام ان هي تكون معانا متماسكة بس في نفس الوقت طرية، وتكون متجمعة وتكون بالشكل ده والقوام ده كده. خدت حوالي على الاربع كوبايات، خدت حوالي 5 معالق او 4 معالق، يعني حوالي ربع كوباية كمان. وبعد كده ده كده شكل العجينة. بعد كده بنغطيها ببلاستيك، وبعد كده بنجهز بقى الصاجات او الصواني اللي هنبدأ ان احنا نشكل عليها. بعد كده نزلت هنا تحت وجهزنا المكنة بتاعتنا، مكنة البسكوت. وعندي هنا العجينة، بناخد جزء من العجينة ونبتدي ان احنا ناخدها في المكنة، وبأي أداة أو بأي شكل احنا بنحبه نقدر ان احنا نشكل البسكوتة بتاعتنا، وبتكون بالشكل ده. العجينة حلوة جدا ومتماسكة. زي ما قلت، لو العجينة حسينا ان هي طرية قوي وبيتلزق ننزل بدقيق، لو حسينا ان قوام العجينة معانا ناشف ويابس كده وبيتشقق معايا نبدأ نزود العجينة لبن، وعشان الدقيق بيختلف من دقيق للتاني. تمام، فاحنا في ايدنا نزود وفي ايدنا نقلل. تمام. فعندي هنا البسكوت بيتشكل معانا بكل سهولة وحلو جدا، بيبقى كده مع كوباية شاي الصبح كده او كوباية شاي بلبن في الفطار او العشاء، فبيكون حاجة حلوة جدا. وبما ان اخواتي طلبوه مني وهعمله، فحبيت ان انا اصوره معاكم. وبيكون حلو جدا، ومن احلى انواع البسكوتات اللي بتكون البسكوتات المفضلة عند ناس كتير جدا. فما كلفناش اي حاجة، وحاجة سهلة وبسيطة وحلو جدا. بعد كده عملنا هنا البسكوت بالشكل ده كده، تقدروا تشكلوه باي شكل انتوا بتحبوه. وعملنا منه الصينيه الحلوه دي، وكمان الصينيه الحلوه دي بالشكل ده كده. بقى احنا عملنا صينيتين النهارده من البسكوت، حلو جدا جدا. وعلشان نسوي البسكوت ويكون تسويته حلوه، اهم حاجه لو هنعمله فرن بوتاجاز يبقى بدرجه حراره في الرف الاوسط على درجه حراره 180. تمام، يعني درجه حراره متوسطه. لكن انا هعمله النهارده بالفرن البلدي، الفرن الفلاحي اللي احنا متعودين عليه على طول. فيها هسويه على درجه حراره تكون نار تكون هاديه، عشان ما يبداش ان هو يتحرق معايا، وتكون معانا البسكوته ناشفه كده ومقرمشه وطعمها حلو. لما نيجي نسقسقها كده في الشاي او في الشاي بلبن ما تبداش ان هي تتفرفت معانا. تمام. وده كده كل كميه البسكوت، وده كده كميه البسكوت اللي احنا عملناها. ويلا بينا عشان نسويه ونشوف شكله هيكون عامل ازاي. تمام.
اول حاجه قبل ما ندخل اي صينيه او اي حاجه الفرن، لازم الفرن بتاعنا يكون ساخن قبل ما ندخل اي حاجه. تمام، فانا سخنته على درجه حراره تكون متوسطه، وبعد كده هديت النار عشان زي ما قلت ان الفرن ده بيكون درجه حرارته عاليه عن فرن البوتاجاز. وبعد كده بندخل الصاج على نار هاديه من فوق ومن تحت لحد ما يبتدي ياخد لون كده. ناخد بالنا من الصاج علشان لو خد من جهة لون من الأرضية، نبدأ ان احنا نلف الصاج كده لحد لما ياخد لون موحد وكويس جدا من الأرضية. نبتدي نولع عليه الشواية من فوق لحد ما ياخد اللون اللي احنا بنحبه، اللون الذهبي واللي احنا متعودين عليه. تمام، نفضل كده من بين الفترة والتانية نبدأ ان احنا نقلب الصاج كده لحد لما يبتدي ياخد اللون الذهبي. زي ما قلت نبدأ ان احنا نلفه كده لحد ما ياخد تسوية موحدة وريحته تحفة جدا وفي منتهى الجمال. فجربوه ان شاء الله يعجبكم. وهنفضل بقى نقلب فيه كده لحد ما ياخد التسوية الحلوة دي، وبعد كده بيكون معانا بالشكل الحلو ده. بعد كده لما بيخرج من الفرن بنسيبه يهدى كده 10 دقايق على الصاج علشان بيكون ما يبدأش ان هو يكون معانا، بيكون طري شوية فيبدأش يتكسر ويتفرفت معانا. بعد كده هنكمل بقى تسوية البسكوت، وده كده الصاج التاني. هنا بقى الريحة كانت تحفة، فكله عايز من البسكوت، قلت لهم اختم الفيديو وبعد كده خدوا من البسكوت. وبعد كده ده كده شكل البسكوت اللي احنا عملناه بطريقة سهلة جدا وبسيطة وما كلفناش اي حاجة. ينفع بقى في الاعياد و في الايام العادية كده، فبيكون حاجة سهلة جدا وبسيطة، فجربوه ان شاء الله يعجبكم. وبعد كده ده كده كمية البسكوت اللي احنا عملناها من حبتين من البيض و4 كوبايات من الدقيق. والكمية عملت الكمية الحلوة دي كمان غير الكمية اللي احنا اخدناها من البسكوت، فبيعمل كمية حلوة جدا وحاجة سهلة وبسيطة وبيفضل متماسك ومحتفظ بقوامه، فبيكون حلو جدا جدا وواخد لون موحد، فحلو جدا. جربوها يعجبكم. بعد كده نبدأ ان احنا نرصه كده في علبة او في علب البلاستيك التلاجة ونغطي عليه كويس جدا عشان يفضل محتفظ بقرمشته ويكون معانا حلو. وده كده شكل علبة البسكوت. نقدر ان احنا نغلفها كده ببلاستيك، ولو حابين نهدي بيها اي حد فبتكون حاجة حلوة جدا. وكمان وده كده شكل البسكوت اللي احنا عملناه مع بعض. عملناه بطريقة سهلة جدا و بنص كيلو دقيق او كيلو ربع من الدقيق وحبتين من البيض. عملنا صينية حلوة جدا من البسكوت بطعم وريحة البسكوت الجاهز اللي احنا بنشتريه من بره، واحلى كمان ضامنين احنا عاملينه ازاي. وعملناه بطريقة سهلة جدا وبسيطة، مع ان الفيديو اتأخر شوية ف حصل خير والحمد لله عملناه مع بعض اهو. وحلو جدا وزي ما انتم شايفين كده واخد لون ذهبي من تحت ومن فوق وحلو جدا. النقشه اللي خدها من المكنه اللي احنا لفينا بها البسكوت، النقشه ثابته زي ما هي ولا راحت ولا اي حاجه. اهم حاجه ان احنا نظبط قوام العجينه، وده اللي احنا اتكلمنا عنه. اهم حاجه ان العجينه معانا تكون مظبوطه. لو حسينا ان هي لينه شويه بنبتدي نزودها معلقه من الدقيق لحد ما تتجمع في ايديا وتكون في نفس الوقت طريه وما بتلزقش في ايدي. حسينا ان هي لحد ما ناشفه ويابسه معانا بنبدا ان احنا نزود لها معلقه من اللبن، في معلقه من اللبن لحد ما نوصل لقوام العجينه المظبوط. حلو جدا وسهل وبسيط. جربوه هيعجبكم جدا جدا. ده كده كان الفيديو بتاعنا للنهارده. عملنا فيه البسكوت النشادر بكل سهوله بطريقه سهله جدا وبسيطه. جربوها ان شاء الله تعجبكم. وده كده كان الفيديو، فلو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير وسبسكرايب، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد وفكره جديده. كنت معاكم منار محمود، مع السلامه حبايب قلبي.